العسلامة فلاون العسلامة كسكرابوين يطفرن سكسمي يبديغ اللايفينو ارثورا سكسمي يبديغ فتحاق la chaîne ينو اميتسورا ثورة ساعة اسقس اسكوس قريب عامين مبديغ la chaîne اكين سيسون اللي سيسون اي ليغ ثنمرت مرة في اللون تستغرا ويكادي ديكش من ذي جديد تورا اتمنى داين هني اي ذين اهني عجبن اسن تتوري ومرحبا يسون عند تبغوا مثلا دي ربعة عمر الدونيت مرحبا. OK وثنميرت مرة في اللون عند تبغوا مثلا و وثنميرت جديد كي ديك شمنا غوري وثنميرت les chaînes كي ديك من غوري يتعاونن الزول مرحبا يسك مرحبا. وثنميرت مرة في اللون الساكين غادي ناخر إمسلاين و وديني على غن ثنميرت وكذا يتعاون سكسمي يبديغ ارثوراكا شنو زوز تعليقات. تهلا يا خويا. OK voilà مرحبا يسك مرحبا الزول الزول الدذوغ OK مرحبا يسون وكان دفعون فلام قلا توالي فتحاد اللايفينو الساكين باش ديني ثنميرت مرة في اللون و اتمنى باين اكني عجبن اكون دوريغ OK إهمالا أكتنام voilà أتراجوغ وين ديك الشمان. OK ان شاء الله. اي مرحبا يسوان شو ودي تخدمنا كتصونين voilà اي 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 صايمة. OK OK مرحبا بكم. انا نستنى فيكم باش نبدا. OK صحيت، مرحبا بك، مرحبا. إيه مالا كتولي ما live يبدا اتراجعوا اتكشمام. مرحبا يسوان، hello ايزابيل، hello hello، مرحبا، عسلامة. شكون معايا؟ انا نستنى تدخلوا نبداو نهضروا. hello، who's with me؟ مرحبا بكم، مرحبا، العسلامة العسلامة. okay، شكون معايا يخلي يحط تعليق. مرحبا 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 بكم، العسلامة العسلامة. يعني نستنى فيكم تدخلوا. عندي وحدة كانت تدخل عندي من قبل، لقيتها مبلوكية عندي. تسمح لي، ما على باليش شكون بلوكاها. واسمها ماما جيهان، مطبخ ماما جيهان. هذه تدخل عندي لقيتها مبلوكية، واليوم فتحت لها، واللي يعرفها يعني واللي عنده ماما مطبخ ماما جيهان يقول لها بلي ماشي مني، صافي ماشي انا اللي بلوكيتها. بصح دوك حليت لها، حليت لها وهي رايحة، وتاني يعني رايحة نبعث لها تاني تعليق نقولها بلي ماشي انا، ماشي من عندي. يعني وين لقيت غير هذه اللي مبلوكية وزيد حابة جاب لي ربي نتوما راكم بلوكيين وما تقدروش تكتبوا التعليق، راكم غير تسمعوا. ندير حابة نقول، نشكر مطبخ أميرة فادية اللي عاونتني، أعطيها الصحة، جزاها الله خير، إن شاء الله خيرها سبق. نشكرها بزاف على المساعدة تاعها وال support تاعها. ما راهمش يطلعوا تعليقات، ما على باليش علاه، واش كاين. okay مرحبا بكم، مرحبا مرحبا. الشطاوي، مرحبا بك، مرحبا. واش راكم؟ okay لاباس عليكم كاع؟ حطوا لي تعليق، لا تعليق لا واسمو، لا like لا تعليق. سبحان الله، درتو اضراب عليا، واش درت لكم؟ شكون هذا؟ good evening everyone، good evening Isabel، hello، thank you been with me، thank you for the comment as well. مرحبا مرحبا بكم، مرحبا. راني نشوف كاين الناس بصح تعليقات ما كاش. شكون معايا؟ الشاوية والغربة، الشاوية والغربة. السلام عليكم، سلام سلام ورحمة الله تعالى وبركاته. العسلامة الشاوية، الشاوية في الغربة ولا الشاوية والغربة؟ هذيك اللي عندي ولا هذه جديدة؟ مرحبا بك اختي الشاوية. تحياتي اختي القبيلية، اهلا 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 بك. وانتيا كي حطيتي التعليق، الاخرين راهم غير يسمعوا ويخرجوا، ما على باليش واش صاير. ابو الياس البارودي، مع السلامة، مرحبا بك، اهلا. وانت حليت الباب، مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اختي مينا، على السلامة ابو الياس. يا وما فرحتني مع انت مع الشاوية، مرحبا بك. تحياتي اختي القبيلية. انا هي اللي عندك، انا هي اللي OK. انا عن بالي الشاوية في الغربة، ما ما ت... صافي الشاوية والغربة. معليش. مرحبا بك الشاوية، مرحبا بك ابو الياس، مع السلامة، مرحبا بكم كاع. هيا شكرا لكم نتوما تاني، راكو تعاونوا فيا كي راكو تدخلوا القناة تاعي، كي ندير اللايفات هادو دخلوا عندي. يعطيكم الصحة، يعطيهم الصحة اللي كانوا يدعموا فيا في ال super chat و thanks هادو. شوية أحلى بصمة أختي، شكرا على البصمة تاعك، بصبصولي، شكرا لك، شكرا. هذه هي. لاباس عليكم نتوما؟ ça va؟ واش رايكم؟ صحيت شوية على البوبونات هادوك، يعطيك الصحة. هكذا راني قاعدين شوية. لا شكرا على واجب اختي. OK ابو الياس، تستاهلي كل خير اختي مينا، انت انسانة طيبة. شكرا شكرا. انت تاني، انت تاني انسان مليح. c'est pour ça ندخل الحفلات تاعك. ربي يعاونك، وشكرا لكم كاع المساعدة تاعكم وال support تاعكم. هيا رانا لاباس عليكم كاع. OK هاني قاعدة همالة، انا قاعدة نستنى اللي يدخل، راني برا. هكذا des fois كاين ناس، des fois ما كاش. هذه هي لا حياة لمن تنادي. سمحولي ما كاش الناس. حاولي تخدمي على الصور مصغرة وعناوين ونزلي فيديوهات بكثرة، المشاهدة عندك ضعيفة. شتا صح. غادي ندير دوك واحد في السمانة. واش رايك واسمو نقص في الحفلات وندير فيديوهات خير؟ حفلات هادو des fois انا ça va pas غير OK. نحاول ندير فيديوهات بكثرة، بالك au moins زوج في السمانة. même هكداك المشاهدات واسمو في الفيديوهات شوية ضعيفة. نحاول. شكرا ابو الياس. السلام عليكم. دخل هنا قاعدين قاعدين مشعشعين. السلامة. شكون راهو معايا؟ أوف. نشوف التعليقات هنا، ما همش يبانو عندي. ما همش يبانو عندي. نعمل 3 فيديوهات. okay، مانيش نشوف. ابو الياس اسمح لي. okay، اسمح لي. تخدمي على الصور المصغرة وعناوين، نزلي فيديوهات بكثرة ومشاهدة عندك ضعيفة. لمين عملي 3 فيديوهات في الأسبوع، حفل واحد في الأسبوع مزيان على السوايع. okay مينا، خاصة فيديوهات تكون فيهم إثارة، الصور مصغرة مثيرة وعنوان مثير، فهمتيني؟ okay، مرحبا بكم الناس السطح. okay فهمت. دوكا سنا نكتبو باش نشفى عليه. انا كي حفلات هادو نديرهم كي يكون هكذا برا، كي نخرج الدراري يجيو يديروا sport، ومن بعد نحل نقعد باش يدخلوا عندي الناس. الصح على كل حال اليوم الحد نشوفها. شكرا على المعلومات ابو الياس، شكرا، يعطيك الصحة. اليوم حد ما كان حد، والله ما كان حد. راني نشوف كان اللي في اللي حلو اللي داروا اللايفات اليوم، c'est pour ça راهم كاع راحوا تما، راهم يعاونوا وحدة قبايلية فاتحة، هم يعاونوا فيها باش تكمل السوايع تاعها. معليش، كل مرة كيف، مرة كاين مرة ما كاش، هذه هي. اللي في السطح راهم قاعدين. انا مرحبا، شكون اللي دخل عندي؟ هاني هنا، أنا نستنى فيكم، نستنى في التعليقات تاعكم. OK، حتى انايا اللايفات هادو يعيوني، غير des fois يضيق خاطري، من بعد كنت يعني خممت عليها، قلت نحبس، بصح كي نلقى روحي هكذا قاعدة وحدي نقول بالك كاش واحد يدخل et tout وما نقصرو شوية. بصح نسيي نبدل روحي، نبدل عقلي، نبدل روحي في عقلي قبل. هكذا. اليوم حد ما كان، ما كان حتى واحد. نستنى نغلق، نستنى شوية نغلق. How are it's called today there? Yeah. How are you? I'm fine. It's cold a little bit. Yes, it's cold a little bit. Just a bit. Okay، سنحاول نغير أنفسنا قبل كل شيء. Okay. شحال عندي؟ 30 دقيقة. I think it's enough, it's enough. 30 minutes enough. Thank you for everyone. Thank you for everyone. Thank you. شكرا اللي دخلوا كاع عندي، إيزابيل، أبو الياس، الشاوية، يعطيكم الصحة. خاص ما راكمش كاع بزاف فيكم، بصح فيها بركة. شكرا، نخليكم على خير مرة أخرى إن شاء الله. بسلامة.